السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي غوسيت فاسيل دو عسلة. اليوم الحلقة الثانية تاع لي تاكوس. اليوم راح نديرو ان بتي فواياج فيغ لو مكسيك. راح نعطيكم لا غوسيت يعني الاصلية تاع لي تاكوس. هنا واش عندنا؟ نبداو في المقادير. عندنا راح ندير لكم تاكوس بولي وتاكوس على فيونداشي. فوالا، هنا عندنا الفلفل مقطع مربعات، الطوماطيش، البصل، فوالا البصل، وعندنا لي زيبيس واش نسحقو. عندنا العكري، عندنا الكمون، توم غبره، والثوم ولا الملح باردون، والفلفل الكحل والحار. هاهم لي زيبيس. حنا واش خصنا لوريغون واللي هو المردقوش. انا ما لقيتش هنا قدامي. فاصون دوك نحط لكم في صندوق الوصف، ونحط لكم العجينه تاع لي تاكوس، خبز التاكوس في صندوق الوصف. نبداو في التحضير تاع الوصفه. دوك نخلطوا لي زيبيس هذوما. عندنا زيت زيتون والقارص، ان جو سيترون. دوك نبداو في التحضير تاع الوصفه. لا غارنيتور هذه ما طيبش. عندنا الحشيش، لا كوريوندر، لازم الحشيش هو المكون الاساسي. عندنا المايس ثاني مكون اساسي، الحار، وشويه شلاضه وشويه فرomاج غابي. دوك واش درنا هنايا واش راني درت؟ راني خلط كامل هذوك لي زيبيس. فوالا، ناخذ نص منهم باش نخلي نص لا فيانداشي، نص منهم هذا الدجاج. فوالا، نخلي كميه ولا فيانداشي. واش ندير نص مغرف تاع قارص. فوالا، ونزيدو زيت زيتون. لازم يكونوا سائل. فوالا، ندير زيت زيتون. فوالا، هكذا نحوسو، نخلطو مليح لي زانغريديون هذوما. دوك واش نحكمو ليسكالوب دو بولي تاعي، ونديرو في هاد لا ماريناد. فوالا، هكذا لازم مليح. فوالا كيما كتشوفوا. فوالا هدايا ما تقطعوهمش دي بتي كاري، نو، هكذا الاصل تاعو يطيب. ليسكالوب هكذايا. فوالا، بعد ما مارينا ليسكالوب تاعنا، دوك نسخنوا مليح لابوال ديالنا المقله، ونديروا فيها شويه زيت ونشويهم. لازم يكونوا بيان غريي. فوالا، بعد ما سخنت المقله ديالي نحط ليسكالوب. لازم نشويهم مليح. ودوك كي نشويهم ونكمل تشوفوهم كيفاش تقرياو بيان. فوالا، هذه النتيجه اللي تحصلنا عليها. مي واش نقول لكم، واحد الريحه راهي ما نقولكش، فريمون هايله. دوكا كي حطيت ليسكالوب هادو حطيتهم في طبسي، واش طلقوا لي هاد لو جو حنايا ما نرموهش، نديروه على البصل والفلفل والطوماطيش اللي راح دوكا نحمروهم مع شويه تاع لي زيبيس هذوك اللي خلطناهم. دوكا واش نديرو؟ راح ناخذ نص الكميه تاع الفلفل، باسكو النص الاخر نديرها مع الفيونداشي. وعندنا نص الكميه تاع البصل هكذا، ونص الكميه تاع الطوماطيش. نديرو عليهم شويه هذوك التوابل باش نعطولهم بنه. باسكو يا كنا قادرين نديرو في المقله اللي حمرنا فيها السكالوب، صح تالمون اللي لازم يتحمروا صافي تتحرق. الوغ لازم نديرو مقله جديده. دوك هكذا، دوك نديهم المقله باش يتحمروا، باش ماشي يتحمروا، نقلوهم شويه برك. دوك راني حمرت الزيت. دوك ندير عليهم هذوما. نحمروا شويه واحد 10 مينوت با بلوس. فوالا، الدجاج تاعنا راني قطعته
والبصل والفلفل والطوماطيش هامليك خداو اللون. وما تنساوش هذاك لو جو اللي نحيناه من ليسكالوب. دوكا انا وجدنا اسمو تاع التاكوس تاع البولي. دوكا نوجدو لا فياند هاشي ومن بعد اون ديرنيي ندير لكم لا غارنيتور. on va passer لا فياند هاشي. لا فياند هاشي واش نديرو البصل والفلفل هما الاولين، ومن بعد نديرو لا فياند هاشي نحمروهم مليح، نقلوهم مليح في الزيت مع شويه لي زيبيس، ومن بعد اون ديرنيي نديرو عليهم طوماطيش ونزيدو عليهم مغرف تاع طوماطيش كونسونطري. فوالا دوك بعد ما درناش البصل والفلفل هما الاولين حمرنا قليناهم شويه، ودركا نديرو لا فياند هاشي كيما راكم تشوفوا باش نديرو دوكا باش نديرو لي زيبيس. هذيك التشكيله تاع لي زيبيس فوالا نكثروا شويه باسكو التاكوس يحب التوابل، لي مكسيكان يحبوا التوابل. فوالا نديرو كامل الكميه اللي قاعده تما. فوالا باش نتهناو. فوالا نزيدو لا فياند هاشي نزيدو لها نص مغرف تاع طوماطيش كونسونطري، ونزيدو في الطبسيل اللي درنا فيه لي زيبيس نديرو فيه الماء ونديرو الماء هكذا. علاش الماء؟ باش الفياند هاشي يطيب لنا طوندر، ما يطيبلناش يابس. دوك نقصوا النار ونخلوه بلا بغاردو يتشرب كامل هذاك الماء. شوفوا بعد ما الماء بدا يتشرب غير بالعقل، شوفوا دوكا نزيد نخليه يتشرب شويه على نار قليله باش ما يتحرقش. فريمون الريحه راهي ما نقدرش نوصف لكم. دوماج ما كاش لا تكنولوجي اللي توصل الريحه. وهنايا لا فياند هاشي كيفاش وجدناها، لازم تقعد شويه لاصوص. شوفوا تقعد اوميد، لازم الفياند هاشي يولي اونكتيو. شوفوا كيفاش جا طري، جا هايل. دوكا ندوزو لا غارنيتور. وهنايا للتاكوس تاع لا فياند هاشي شوفوا واش وجدتلو بصل وطوماطيش مقطعين. دوك نخلطهم باش نديروهم داخل الساندويتش. هنايا واش نديرو لهم شويه ملح، ما نكتروش باش ما يجوناش مسوسين. نديرو لهم شويه قارص، شويه برك، ونخلطوهم مليح. هكذايا. وهنايا بول تاكوس بولي، هاي ليك الدجاج اللي قطعناه والتكتوكه اللي طابت تاعو، بصل وطوماطيش وفلفل مع التوابل هذوك. وهنايا سي لا غارنيتور اللي وريتها لكم من قبل، هذه هي. دوك ندوزو نغارنيو لي ساندويتش تاعنا. دوك باش نوجدو لي تاكوس تاعنا نحكمو هذا الموديل الصغير، ندهنو بالزبده هكذايا من برا ومن الداخل. شتو الكرياج تاع الكويزينيير تاع الفور واش نديرو؟ حنا نحكمو هكذايا ونديرو بليزيور او الكرياج كبير. انا باش نوريلكم برك، ونديروهم في الفور حتى يولوا، حتى ينشفوا يولوا كي تمسوا الخبزات تلقاوها يابسه، يجو كروستيون باردون. فوالا لي تاكوس تاعنا ني خرجتهم من الفور. شوفوا كيفاش خداو لا فورم، غادي يولوا ان بو كروستيون. وهادو صغيورين لي ميني. دوك نبداو في لا غارنيتور. نبداو بالبولي هو الاولاني. نحطو البولي فوالا، نحطو البولي هو الاول هكذا. نزيدو نديرو عليه هذاك البصل والطوماطيش اللي درناه هكذايا. فوالا شوفوا دوكا واش نزيدو المايز. فوالا دوكا نزيدو عليه المايز هو مكون اساسي ما تستغناوش عليه، سينو ما تقولوش كلينا لي تاكوس. فوالا باسكو اسمو لي مكسيكان
ياكلوا بزاف المايز. اصلا لاباط تاع التورتيه اصلها بالمايز. ونزيدوا الحشيش تاني مكون رئيسي. باردون ما يمكنش تشوفوا هكذايا. ونزيدوا شويه شلاضه. بون لي مازال الفرماج. فوالا الفرماج. بون كيما راح نقول لكم اللي تحب تزيد لا مايونيز ولا دبر راسها، اللي تحب تجيب كريم دو فرomage هذاك الشيء اختياري، مي هذا هو الاصل تاع التاكوس. فوالا هكذا يجي. دوك نكمل نزيد نديرو وحده فيونداشي. دوك هذا بولي، دوك نزيدو وحده فيونداشي. انا راني درت لا فيونداشي. دوك نزيد البصل والطماطيش اللي وجدناه. فوالا هكذايا. نديرو الحار، نديروه ديريكتومون فوقهم، مع انه الحار رانا دايرين بصح هما لي مكسيكان يموتوا على الحار. فوالا نزيدو المايز كيما الاخرى، ونديرو لا كورياندر، ونديرو ان بو سالاد. فوالا علاش لي تاكوس يجو صغار، يجو باسكو راهم فيهم معمرين. كون ديروهم كبار ما تجو تكملوهم لي زانغريدون كامل يطيحوا، صافي نديروهم صغار هكذايا. دوكا نجوزو الوصفه. بون نكملوا هادو لي ميني تاكوس، ومن بعد نجوز لكم الوصفه واحده اخرى اللي نديروها بهاد لا تورتيه وهاد لي ميم زانغريديون اللي هما لي كادياس. كما قلت لكم راح ندوزو ساندويتش واحد اخر مكسيكان وهما لي كادياس. هادوك نوريكم الطريقه كيفاش. سي لي ميم زانغريديون تاع لو تاكوس، برك الطريقه تختلف. نديرو واحد تاع فيونداشي نحكمو في النص. فوالا نديرو لا فيونداشي هكذايا. نزيدو الطماطيش والبصل. فوالا شويه ونزيدو الحار. هادي شويه المايز هكذا، شويه لا كورياندر، درت بزاف نقصو، ونديرو الفرماج. دونك واش نديرو لهاد الساندويتش؟ نغلقوه هكذا تري بيان، نغلقوه ونحكمو اون كريبيير، نديرو له شويه زبده ونحمروه في الزبده. فريمون هاد الساندويتش يجي بنين بزاف. فوالا راني درت شويه زبده في لا كريبيير ودرتهم. دوك كي يحمر الوجه هذا نقلبوه على الوجه الثاني. هنا دوك نديرو واحد بولي، هكذايا. هكذا نزيدو عليه البصل والطوماط التكتوكه هذيك هكذايا كامل. نزيدو شويه تاع مايز، نديرو الحشيش، نديرو الحشيش والحار بيان سور لازم، ونديرو الفرماج هكذايا. ونفس العمليه اللي درناها في الاولاني نديرو في هذا. تكونوا نحمروا فيهم تعبزي هكا شويه باش يلصق مليح الساندويتش مع بعضه، العجينه تلصق مع بعضها هكذايا. والنار تكون متوسطه، ما تكونش قويه بزاف باش ما يتحرقوش، وشاك ندورو هكذا باش يتحمر بيان دوغي.
راهي شهي. فوالا لي تاكوس تاعنا موجدين راهم يشهوا. هادو هما لي تاكوس فريمون تاخدي واحد هكذا وتاكليه. وهادوما لي كادياس، هاوليك لي كادياس، شوفوا الداخل كيش دايرين، شوفوا كيفاش يذوب هذاك الفرماج. هذا بولي وهدايا فيونداشي. دوكا ندوقهم ونرجع لكم بالخبر. انا ذقت تاع فيونداشي، دوك نزيد تاع البولي. ماما ميا بوينو. ما باليش هادي طليانيه ولا اسبانيوليه. مي فريمون ان با راتي. ما عندهم حتى علاقه مع لي تاكوس تاع برا. واش راح نقول لكم، انا درت ما بتيت ريشيرش. لي تاكوس هادو اللي راهم يتباعوا برا سي دي تاكوس فرونسي. لي فرونسي كيما تعرفوهم يحبوا يديروا لا توش تاعهم، ما عندهم حتى علاقه مع لي تاكوس مكسيكان. هادوما هما لي تاكوس لي فري تاكوس مكسيكان. ودوك نزيد ندوق لي كادياس. فوالا، اني قسمت واحد على بالموس هكذايا. دوك ندوق ونقول لكم. والله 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 يا خواتاتي، غير سيوهم وبالطريقه هذه اللي عطيتها لكم، والله ما راح تندموا، وعلى بالي راح تولوا عندكم ادمان عليهم فريمون. ان شاء الله ميم الا كانت لا فيديو شويه طويله مي الي ريش. باش نعطيكم معلومه برك صغيره على هاد لي تاكوس. لي تاكوس هادوما جاو من عند رجال المناجم اللي يخدموا في المناجم، هما اللي داروا لنا هذا الاختراع اللذيذ. ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله تشوفوا لا فيديو للاخير وديروا لنا ابوني ان شاء الله. ومازال عندنا دي سيربريز. تشاو.